الكبيرين، السادة الحضور، إنه من دواعي الغبطة أن أقف بينكم اليوم وأنتم قادة العلم والمعرفة الأكاديمية، ليس بوصفي زميل لكم، بل وأيضا لأنني أتحمل أعباء وزارة تعنى بالتشغيل، وهي مسألة شديدة الاتصال بميدان تخصصكم، ونعني به التعليم العالي. ولقد طلب مني أن أقدم تصورات وزارة التشغيل حول محور ندوتكم المتعلق بالجامعة والمحيط الاقتصادي والاجتماعي. ودعوني أولا ألاحظ أن مثل هذا الموضوع لأن كان حقيقة في غاية كبيرة من الأهمية الاستراتيجية، إلا أنه وهو أمر لا مناص منه في أي منظومة تعليمية، إلا أنه قد كثر فيه حديث وحضرت فيه أدبيات ونظمت له ملتقيات وشعارات طوال السنوات الماضية، لكن الحصيلة المرة نقف أمامها اليوم، وهذا يعني أنه قد حان الوقت ولا بد من معالجة هذا الموضوع بمقاربة جديدة، مقاربة جديدة تتماشى مع استحقاقات المرحلة التي تمر بها بلادنا، مرحلة الإصلاحات ومرحلة التأسيس ورسم المسارات، ويكون ذلك بطريقة تشاركية، وحضورنا معنا اليوم هو دليل آخر على ذلك، لكن بشرط أن تقع هذه المقاربة فيها الكثير من الجرأة وكثير من الصراحة وكثير أيضا من التجديد والإبداع والابتعاد عن المسالك المطروقة حتى لا نستنسخ المنتديات السابقة والملتقيات السابقة. لقد اطلعت على محاور عمل هذه الندوة، ورأيت أن هناك موضوع يتعلق بالتشغيل والجامعة، ولن كان مسألة التشغيل ستدرس بمفردها في ورشة عمل خاصة، فإنني أحسب أنه لا بد من توسيع مفهومنا للتشغيل أولا، وهذه المقاربة الجديدة التي يجب تفعيلها. فالتشغيل له دلالة واسعة، وهو لا يتوقف على مجرد الاشتغال وامتهان الحرفة، بل أن فيه أبعاد أخرى وقيم أخرى. فيه أولا تحقيق الذات بالنسبة للفرد، وفيه تأسيس الكرامة للفرد، وفيه أيضا توزيع للثروة وتأسيس للعدالة الاجتماعية، وفيه التنمية المستدامة والشاملة في نطاق المواطنة وقوة الوطن وعزته. وبهذا المعنى فإن الغاية من التعليم العالي والتعليم عموما هو إتاحة الإمكانيات للفرد للعمل وللتشغيل بالمفهوم المذكور أعلاه، الذي لا يقتصر على مفهوم الاقتصاد والصرف. فالتعليم العالي حسب اعتقادنا ليس غاية في حد ذاته، بدلالة أن وجود عدد كبير من المتعلمين في بلادنا، ورغم ذلك لا يعني وجود تنمية وتقدم اقتصادي. فتونس لم تحقق التقدم الاقتصادي الكبير على غرار البلدان التي انطلقت منها من نفس الخط في السنوات الماضية، على الرغم من أن سكانها في غالبيتهم متعلمين. والأدهى أنه بتحليل هيكلية البطالة بتونس نجد أن 26.6%
من التعليم الابتدائي، و42.5% من التعليم الثانوي، و31% من التعليم العام، وهو ما يساوي تقريبا 200,000 عاطل عن العمل من حاملي الشهادات العليا من جملة 691,000 عاطل على العمل في تونس. فبماذا نفسر هذه المفارقة؟ لقد درج الكثير على اللجوء إلى الحلول السهلة، وتفسير ذلك بسبب عدم موائمة مخرجات التعليم العالي مع احتياجات المؤسسة الاقتصادية. وهذا في رأيي الغابة، الشجرة التي تغطي الغابة، لأن هذا غير صحيح. لأننا نجد في تونس خريجين من مستويات عليا. نجد مثلا حسب الإحصائيات 3957 مهندس، 4800 طبيب، 502 طبيب بيطري، 4178 تقنيين ساميين متخرجين من الجامعات في تكنولوجيا الاتصال. يعني تقريبا ما يساوي 32,000 من هذه التخصصات توجد في حالة عطالة. السبب إذن هناك مهارات، هناك خريجي تعليم عالي متخصصين، ورغم ذلك هناك بطالة. السبب أيها السادة ليس كما نتسرع عادة ونقول أن هناك، ونحمل الجامعة كل المسؤولية ونقول أن مخرجات غير موائمة. صحيح غير موائمة، لكن ما هو موقعها في هذه الإشكالية؟ لأن نعتقد أن المفارقة أو أن المشكلية الأولى هو منوال التنمية، هو الجهاز الاقتصادي. ذلك أن حتى لو كانت نوعية الخريجين من المستوى اللائق مهنيا، فإنه من المرجح، وهذا مثبت في تونس، ألا يجد جميعهم فرصة العمل المناسبة. وبالتالي وعند تلمسنا لهذا الواقع في المؤتمر الوطني حول التشغيل، ووضعنا الإصبع على الداء المتمثل في أن منوال التنمية في تونس كما مورس في السابق عاجز عن أن يستوعب كل التخصصات مهما كانت متلائمة مع احتياجات المؤسسة الاقتصادية. ولذلك وفي الاستراتيجية التشغيل التي سنعلن عنها يوم في الذكرى الثانية للثورة يوم 17 ديسمبر سيكون التأسيس، ضرورة التأسيس لمنوال تنمية جديد يقطع مع التبعية، يقطع مع الربحية، يقطع مع المناولة، يقطع مع المؤسسات غير المنظمة إلى غير ذلك، من أجل خلق أو أهداف منوال تنمية يكون التشغيل والعمل هدفه الأساسي الذي على قاعدته يقع ضبط وتحديد السياسات الأخرى بما في ذلك السياسة التعليمية. ومن هنا تكون ضرورة إقامة منوال تنمية جديد يكون التشغيل هدفه، فقدرة المنوال الحالي إذا وصلنا العمل به على استيعاب اليد العاملة، نعلم أنه لا يقدر إلا على استيعاب من 60 إلى 70 ألف موطن شغل في السنة، في حين أن مخرجات التعليم العالي مع طلبات الشغل الإضافية السنوية تتجاوز 110,000 موطن عاطل عن العمل. وبالتالي فإن هناك فرق 40,000 عاطل عن العمل سيضافون إلى الخزان القديم. ولذلك فإن إذا كان وصلنا على هذا النحو فإننا سنصل إلى تفاقم البطالة باضطراد وبصفة سنوية وبصفة هيكلية. هذا هو مسألة منوال التنمية التي لا يجب أن تخفى علينا، وأنني أدعوكم وأدعو المتخصصين فيكم أن يفكروا معنا في ما هو منوال التنمية الذي يليق بالثورة التونسية ويليق بالشعار الأساسي للثورة، وهو أن التشغيل استحقاق. لأن مصير
هذه البلاد، مصير هذه الثورة مرتبط بقضية حل إشكالية التشغيل. هذا السبب الأول. أما السبب الثاني، وهذا هو لب ما يهمنا في ندوتكم هذه، فإن يطرح قضية التي تعرض لها السيد وزير التعليم العالي، هي قضية موائمة أو ملائمة لاديكواسيون بين مخرجات التعليم العالي مع احتياجات سوق الشغل في تونس. فهذه الموائمة وهذا التلاؤم ضروري، لأنه يحقق هدفين اثنين مرتبطين بالتشغيل ارتباط عضوي. أولا، نعلم أن هذه تجربة ثابتة من ثوابت تجارب الأمم الأخرى، أن معدلات البطالة، وهنا في ذهني بلدان شرق آسيا، معدلات البطالة على الرغم من الأزمة العامة العالمية إلى غير ذلك، معدلات البطالة تنخفض في صورة ما إذا كان السكان يمتلكون مهارات العمل المهني والتقني. هذا يجعل حتى إذا كان هناك صعوبات اقتصادية فيفتح الباب للمبادرات الفردية إلى خلق فرص أفضل للعمل اللائق وكسب الدخل المجزي، وهي البوابة الأولى نحو مكافحة البطالة. ثاني شيء، أن مخرجات التعليم الماهرة وذات الكفاءة تؤدي إلى تطوير القطاعات الأعلى إنتاجية والأكثر قدرة على جذب العمالة بشرائحها المختلفة، نقول القطاعات ذات التشغيلية الكثيفة، وأحداث التحول الهيكلي المنشود للنسيج الاقتصادي. فانعدام الموائمة بين مخرجات التعليم واحتياجات المؤسسة الاقتصادية يؤدي إلى خلل هيكلي قاتل للاقتصاد. من تجلياته المفزعة هو بالضبط بطالة خريجي التعليم العام. إن مشكلة البطالة بين خريجي التعليم العالي تعود إذن في إحدى جوانبها إلى انخفاض المستوى النوعي للخريجين وعدم ملائمة هيكلية تخصصاتهم لاحتياجات سوق العمل، أي أن مخرجات النظام التعليمي لا تتوافق بالشكل الكافي مع متطلبات الجهات المستخدمة والفاعلين الاقتصاديين. ولفترة طويلة، وهنا أشير إلى ضرورة اتباع المقاربات الجديدة، لفترة طويلة درج الباحثون في قضايا التعليم على قياس مدى فاعلية المنظومة التعليمية بدلالة الكفاءة l'efficience، أي الكفاءة الداخلية والكفاءة الخارجية. ومع التغيير الجاري في بيئة الأعمال الدولية في السنوات الأخيرة وقع استعارة مفهوم جديد، هو مفهوم الجودة وإدارة الجودة. فأصبح فاعلية المنظومة التعليمية بصفة عامة والتعليم العالي بصفة خاصة تقاس بمؤشرات الجودة. ورغم أن هذه المؤشرات الجودة لا تخرج في عمومها عن معايير الكفاءة الداخلية والخارجية، إلا أن ميزتها الشيء الإضافي التي تضيفه تكمن في لفت الانتباه إلى أهمية جانب المخرجات ومدى توافقها مع متطلبات النشاط الاقتصادي، بما يعني ويعطي لهذا الجانب تفوقا على الحسابات الكمية المجردة لمنجزات التعليم العالي، كم سجلنا، كم نجحنا، وكم تخرج. هذا غير كافي. هذه مقاربة قديمة. اليوم ما هي الجودة؟ والجودة طبعا هي الموائمة. ويمكن الاستنتاج من دراسات الجودة للنظام التعليمي أنه من الأهمية بمكان تحسين نوعية الخريج والتركيز على التخصصات المطلوبة في سوق الشغل، ليس الآن فقط ولكن مستقبلا في سياق الوتيرة المتسارعة
للتطور الاقتصادي التكنولوجي والاجتماعي عالميا وقوميا ومحليا، ويتوقف تحقيق ذلك على مراعاة اعتبارات عديدة معقدة في العملية التعليمية تتناول جميع أطرافها: الطالب، الأستاذ، البرامج، طريقة التدريس، التدريب العملي، العلاقة بالبيئة المحيطة، الشراكة مع المؤسسات الاقتصادية، الإدارة الجامعية، التمويل، إلى غير ذلك من الأبعاد المهمة ذات الصلة. ومن هنا لا بد من اعتماد مقاربة تكاملية باستخدام المنهجية متداخلة الأبعاد interdisciplinaire ذات ثلاث أضلاع، هي أولا منظومة التعليم العالي، التشغيل، والتنمية المستدامة. هذه هي المقارنة. فما هي أوضاع هذه الموائمة في تونس؟ لعل هناك اتفاق على وجود اختلالات هيكلية في بنية التخصصات الدراسية. منذ حين كان السيد من مدير التعليم في سوسة رئيس الجامعة في سوسة يتحدث عن هذا الموضوع. اختلالات هيكلية في بنية التخصصات الدراسية، وجود ثغرات عديدة في جودة ونوعية التعليم العالي، والإحصائيات والمؤشرات تنطق بذلك. هذا هو الواقع اليوم. المؤسسات الاقتصادية، وستستمعون، تتذمر من خريجي التعليم العالي. هناك تخصصات وشعب لا علاقة لها بصفة مباشرة بسوق الشغل باعتبار عدد المرسمين والمتخرجين منها. لدي إحصائيات. عندكم اليوم في سيونس دو لا في دو لا تير 52369 مرسم. مش يعملوا لاتر سيونس هيومان 20471، جورناليزم 10348، جيستيون كونتابيليتي 29849. شو علاقة هذا بالسوق؟ هناك أكثر من 1000 اختصاص إحصائي في التعليم، 1000 اختصاص غير مقروء، غير مفهوم. مؤشر آخر هو تصنيف الجامعات التونسية. The Academic Ranking of World Universities اللي عملته يونيفرسيتي في شنغهاي في 2010 كانت جامعة سوسة تحتل مركز 6719. في 2011 وقع التصنيف، قالوا 500 جامعة في العالم، تونس غير مصنفة. بعض الناس يقولون التعليم العالي في تونس غارق في التنظير وغير متلائم مع متطلبات التنمية، كما أن هيكل تخصصات الخريجين لا تتوافق مع هيكل متطلبات سوق العمل، أي أن عرض المهارات لا يتفق مع الطلب عليها. إذن فنحن أمام فائض من الخريجين يطرحون إشكالية في سوق الشغل، ولذلك لا بد من أن تكون لنا الجرأة حتى نصارح أنفسنا ونضع المجهر في النقاط الحساسة لنعالج الداء بالطريقة القيصرية اللازمة. يكفينا حلول تسكينية وترقيعية. لا بد من أن تكون الجامعة الذراع القوي لمحاربة البطالة والتنمية. وعلى كل واحد منا أن يتساءل اليوم: ماذا نفعل حتى نحقق هذا الهدف؟ لدي بعض المقترحات. يجب الارتقاء بمستوى الجهد المبذول من أساتذة الكليات، وأنا أستاذ في الكلية، وذلك بالرفع من القدرة البحثية وتوفير الجانب العيني نسميه، هي التجهيزات، هي الأجور، هي المعدات، هي المعامل، هي كل اللوجستيك الضروري، وأيضا الجانب السوفت من مناخ إداري، استقلالية الجامعة، حرية البحث، تنمية البحث من أجل التنمية، إلى غير ذلك من الأشياء التي داخلية للكلية أو للجامعة. كل المعوقات يجب
أن تستبعد، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ويجب أيضا إحداث التغيير اللازم في هيكل الدراسة الجامعية من حيث التناسب الضروري بين الدراسة في فروع الإنسانيات والعلوم الأساسية من جهة، وفروع الهندسة والتكنولوجيا والعلوم التجريبية من جهة أخرى. كما يجب أيضا تغيير طريقة التدريس والدراسة والاهتمام بتكنولوجيا المعلومات والاتصال داخل الكليات، وأعطاء أهمية أكبر للمقررات العملية أكثر من النظرية. ويجب أيضا تشجيع الطلبة على الابتكار الخلاق والبعد عن الأسلوب التلقيني السائد المتخذ مقياسا رئيسيا للتقييم اليوم في الامتحانات. مد الجسور بصفة استراتيجية بين الكليات والمحيط الاقتصادي، وأعطاء، ومن هنا هذه بعض الأفكار. أيضا يجب أن نحمل القطاع الخاص والنسيج الاقتصادي مسؤولية في كل ذلك في نطاق الشراكة الاستراتيجية التي يجب إقامتها بشكل فعلي وليس نظري بين الجامعة والمحيط الاقتصادي. ويجب على القطاع الخاص أن يساهم في تكوين الطلبة، في تكوين خاصة الطلب الاجتماعي على التكنولوجيا، والكف عن مواصلة الميل للاعتماد على شراء التكنولوجيا الجاهزة من الخارج بقضية كلي أوما واللابال، وباستيراد الآلات والمعدات والمواد. وكذلك يجب القطاع الخاص أن يتبنى الطلبة المتفوقين هندسيا بالإنفاق عليهم طوال تعليمهم العالي، مساهمة القطاع الخاص في بعث وحدات البحث والتطوير في الكليات، وتوطين قدرة البحث في مواقع الإنتاج الصناعي بدل تركزها في المواقع الأكاديمية، وإقامة كليات ومعاهد تكنولوجية متخصصة في شراكة تامة واستراتيجية مع القطاع الخاص. 5 اقتراحات في هذا التابلو سأضعه. يجب تفعيل القوانين، لأن اطلعنا على هناك القوانين في التعليم العالي، لو كان تاخذوا كل القوانين صدر التعليم العالي تلقاو زخم، فيض، انفلاسيون من لي تكست. يجب تفعيل هذه القوانين اللي أصبحت مهجورة، وخاصة من القوانين التي تفرض أن يكون في كل مؤسسة تعليم عالي مرصد يتابع الخريجين ويتابع كل العملية والتقييم والجودة. فقانون تنظيم المرصد التابع للجامعات موجود حبر على ورق إلى اليوم إلا في حالات استثنائية. يجب أيضا ربط الجامعات بالمحيط الاقتصادي حسب خصوصيات الجهات، لأن الجهة اليوم أصبحت معطى أساسي في التغيير، وبالتالي لا بد من توطين التعليم العالي للاحتياجات في الجهات، خاصة الجهات الداخلية. ربط اعتماد الترتيب التفاضلي للجامعات حسب نسب إدماج خريجيها في سوق الشغل، هذا مقياس أساسي. كم تخرج من هذه الجامعة وكم اشتغل في السنة الأولى، في السنة الثانية، في السنة الثالثة. وهذه الآلية لم يقع التفكير فيها إلى اليوم، وأرجو أن تكون إحدى توصياتكم اليوم. مقياس من مقاييس الجودة هو فعلا تتبع الخريجين ومدى إدماجه في سوق الشغل، لأن هذه يمكننا من بعد هذا التقييم والتشخيص والمعالجة. وخلق علاقة تكاملية جديدة بين متطلبات سوق الشغل وحاجيات المؤسسات الاقتصادية مقارنة بالاختصاصات المعتمدة حاليا بالتعليم العالي. وهنا يتحدث كثيرا بكلمة اختصاصات ممهننة. أين هي هذه الاختصاصات الممهننة؟ لست أدري. والاقتراح الخامس تحليل عروض الشغل والمهن الواعدة ببلدان الاتحاد الأوروبي، لأن هذا شريكنا ونحن مجبرين على ذلك، والتي بقيت بدون تلبية واعتمادها في الاختصاصات الجديدة بالتعليم العالي، لأننا لدينا اختصاصات وطنية لا علاقة لها بسوق الشغل الداخلية، لكن يمكن، ونظرا إلى أن سوق الشغل غير قادر على الاستيعاب، فلا بد أيضا من معرفة
مكامن التشغيل في أوروبا وما هي التخصصات المطلوبة، ويجب أيضا أن نوطنها في جامعاتنا حتى يكون الخريجين يتلائمون مع هذه الطلبات. هذه بعض الاقتراحات أسوقها إليكم وبدون إعداد. أنا أمس توصلت بهذه الدعوة، وبالتالي هذه خواطر، فإن وجد فيها بعضكم صدى في نفسه فليفعلها، ومن يرى فيها أنها قد تكون قاسية فليعذرني، لأن الوضع قاسي ويجب أن نتسلح بالجرأة والشجاعة لندفع إلى الأمام، لأن كلنا في سفينة واحدة مهما كانت اختلافاتنا، مهما كانت مشاربنا، فالوطن واحد وهو يتسع الجميع وهو مسؤوليتنا جميعا. وشكرا لكم. شكرا سيد الوزير. الكلمة الآن للسيدة رئيسة اتحاد الصناعة والتجارة والصناعات التقليدية، فتتفضل.